السلام عليكم ابوي. وعليكم السلام وليدي، وين كنت هذا كي نحوس عليك ما نلقاوكش؟ ضرب دوره لعمتي برك وجيت. ليه رايح هذا؟ واش فكرك فيها درك انت؟ إيه كيما رحتش ليها انت، يا ماك تضرب ليها دوره ما والو. لا شكون اللي قالها ما تجيش؟ راه الباب محلول والدار محلولة وتجي وقت ما تحب. يا انت اللي لازم تروح ليها ابوي، انت اللي كبير وهي طفله، لازم تحس باللي واحد خاوتها راهم يطلوا عليها. ما قالتلكش جيب لي سوارد ولا جيب لي حاجة، قالت لك او ما طلع عليا قدام بيت شيخها. سيدي قال عندها خوها في رمضان اعرضها، انت العيد و déjà ما رحتش ليها. ايه انا اللي كبير، انا اللي normalement تجي ليا، مش انا اللي نروح ليها. وهذه يا بوي ما فيها لا كبير لا صغير، فيها صله الرحم. هذه déjà راهي زعفانه منك كيما غفرتش عليها العام اللي فات وكتبت عليك الشعر. إيه واش قالت فيه؟ قالت خويا يا ابن ما في عيد ربي ما زارني ما غافرني، صبحت العيد وبكيت وحسيت روحي غريبة وحداني، خويا شربني كاس البعد والشفاء اسمح فيا وعاداني، مرار الوحدة واليتم تعراو كتافي برت وما غطاني، درت ركيزة في مقام الوالد وقلت بالحنان يعوضني، قالوا خوك خوك حتى نجي مرت خوك نسيتو فيا ونساني، طلة من طلاتك اخويا تفرحني وتنسيني في حزاني. ايه والله غير صح، عندك الحق وليدي، هذه راني غلط فيها صح، لازم انا اللي نروح نطل عليها ونشق عليها، وكي تشوفني كيما قالت عندها بالدنيا، على بالي بلي تفرح، على بالي الهدرة ليا والمعنى لا غيري. الله يهدينا.